في ليلة باردة ومعتمة كان عمر يسير في زقاق ضيق، أنفاسه تتكاثف في الهواء البارد. أمامه يقف مبنى مهجور منذ سنوات، مغطى بالغبار والشروخ، النوافذ مكسورة والريح تصدر أصوات صفير مخيفة وهي تتسلل عبر الزجاج المحطم. تردد للحظة لكنه تقدم بخطوات ثابتة نحو الباب الأمامي. دفع الباب ببطء فأصدر صوت صرير مزعج. دخل إلى له المبنى المظلم. كانت الأرضية خشبية قديمة تصدر صوت طقطقة تحت قدميه. فجأة سمع صوت همسات خافتة كأنها تخرج من العدم. توقف أمام المصعد الوحيد في المبنى، بابه معدني متهالك وأزراره معطلة ومغطاة بالصدى، لكن الغريب أن باب المصعد انفتح ببطء وحده. وقف عمر في مكانه يراقب الباب المفتوح بحذر، ثم خرج صوت ناعم خلفه: هل أنت هنا للقاء الشبح؟ استدار عمر بسرعة. أمامه كانت تقف امرأة جميلة بشكل غير طبيعي، بشعر طويل يتدلى على كتفيها وعيون زرقاء لامعة تخترق الظلام. كانت ترتدي فستانا أبيض ناعما يعكس الضوء الخافت. ابتسمت ابتسامة خفيفة لكنها لم تكن مطمئنة. من أنت؟ سأل عمر بصوت حذر. أنا ليلى، قالتها بصوت ناعم وهي تتقدم نحوه بخطوات بطيئة. دون أن يدري كيف وجد نفسه يدخل المصعد. الباب انغلق خلفه بصوت قوي واهتز المصعد فجأة. الأزرار بدأت تومض بشكل عشوائي والمصعد بدأ يتحرك بسرعة نحو الأسفل. ماذا يحدث؟ صرخ عمر وهو يحاول الضغط على الأزرار لكنها لم تستجب. اقتربت ليلى منه، نظرتها الغامضة تحولت إلى شيء أكثر ظلمة. أنت الآن في المصعد الأخير، لن تخرج منه أبدا. عيناها الزرقاوان أصبحتا سوداوين بالكامل. أمسكت بمعصمه بقوة لا تتناسب مع جسدها الرقيق. شعر بألم حاد يتغلغل في ذراعه. اتركيني، صرخ عمر وهو يحاول الإفلات منها. المصعد يهتز بعنف والجدران بدأت تلطخ بالدماء. صوت صراخ مكتوم بدأ يتصاعد من كل الاتجاهات. عمر أمسك بيد ليلى ودفعها بقوة. ارتدت للخلف لكن ابتسامتها ظلت ثابتة. المصعد اختارك، لا يمكنك الهروب. استجمع عمر قوته وضغط بيده على الجدار. فجأة توقف المصعد مع صوت ارتطام قوي. الباب انفتح ببطء. عمر اندفع للخارج وهو يلهث. استدار خلفه. المصعد كان فارغا، لا أثر لليلى. أكان ذلك حلما؟ همس عمر، لكن قبل أن يبتعد سمع صوتا ناعما خلفه. المصعد لم يصل بعد. التفت عمر ببطء. الباب بدأ يغلق وحده، وفي انعكاس الزجاج رأى ليلى تبتسم له من الداخل. انغلق الباب واختفى الصوت تماما. ولا تنسى الاشتراك في القناة يا زعيم. الحكمة من هذه القصة: ليس كل ما يبدو جميلا آمنا. القصة تبرز فكرة أن الجمال والغموض قد يخفيان وراءهما خطرا قاتلا. عمر وقع في فخ المظاهر الخادعة عندما جذبته ليلى بجمالها، لكنه اكتشف لاحقا أن وراء تلك الابتسامة الهادئة نوايا مظلمة.